السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية. انقطعت شوية عنكم، كان عندنا شوية شغل، سافرنا سفرة سريعة شكم يوم، حبيت اخذكم وياي واراويكم شوية من عدها. هاي اول يوم وصلنا هذا المكان اللي استأجرناه، وصلنا بالليل، حبيت اراويكم اياه. مكان كلش مرتب ونظيف وجاهز من كل شي، الحمد لله والشكر، كلش استراحينا بيه. هاي هنا اول ما تدخلون المطبخ، اول ما دخلنا، بعدين على ايدي اليسرى الحمام، الصحيات هنا، كلش مكان مرتب وراقي ونظيف، درجة أولى. يعني هذا المكان يسموه استثنائي، أكثر من 5 نجوم. هنا هاي غرف النوم، على الإيد اليمنى غرفتي النوم، شوفوا الترتيب، حبيت أراويكم إياه. هاي الغرفة الثانية، الخدمات كلش زينة بهذا المكان، والانترنت وكل شي كلش زين هنا. شوية استراحينا ونمنا، وثاني يوم طلعنا. هاي رحنا ثاني يوم للمول، محتاجين ايش كم شغلة. تجولنا واخذنا اغراض. شوية الصبح او الظهر كلش حلو المول هادئ، بس ورا الظهر لا، يصير ازدحام وناس هواية. عفوا. هنا هاي افترينا طابق طابق على مود ناخذ الاشياء المحتاجيها. هاي هنا الخضار، الماركت كلش حلو. شنو يعجبكم موجود، وش تريدون موجود. بس هنا المولات اكو مولات وسط، اكو مولات كلها براندات وماركات، حسب الشي تريدوه او تختاروا. هنا هذا ماركت، اخذت اشياء محتاجتهم شوية ورحنا لغير مكان. شامبوات، العاب مال اطفال، خضار، كل شي كان موجود وجاهز. تعرفون بيا كلش احب التسوق، فرحت شوية افتريت واخذت اشياء. هنا هاي الاولاد شوية افتروا ولعبوا داخل المول، بعدين اخذنا استراحة، رحنا تغدينا هنا بهذا المطعم، هم كلش راقي وكيوت وحلو، والاكل كان كلش طيب يجنن وفريش. شوية استراحينا وبعدين طلعنا كملنا مشوارنا، لأن الوقت كلش سريع. هاي هنا اخذنا اشياء للاولاد. هاي ساعات كلها ماركات وبراندات كلش حلوة. هنا هاي الفرش والاشياء كلش حلوة، وش تحتاجون موجود. هو المول كل شي بيه، ما يحتاج تطلعين لغير مكان. احنا رحنا اكثر من مكان، كل الاشياء موجودة. هاي العاب مال اطفال. هنا العشق مالتي السيارات الصغيرة كلش حلوة كانت. لوازم المدرسة. الألعاب. هاي هنا جينا للفندق، أخذنا الغراض مالتنا، الأغراض كلها لميناها ورحنا نطلع، يعني نروح لغير مكان. هنا قضينا يومين وبعدين رحنا لغير مكان. مكان كلش حلو. هنا طلعنا ورحنا بالطريق، هنا شوية استراحة، أكلنا وشربنا قهوة، شوية استراحينا وبعدين هم انطلقنا لغير مكان. طريق رحنا لغير منطقة. الطريق كلش حلو كان والجو كلش حلو. هنا هم نزلنا شوية. المي كلش بارد وحلو. تونسوا الأولاد، تجونا شوية. هاي هنا يخلون الرقي بالمي حتى يبرد، والفواكه كلها مقطعيها ومحضريها تاخذ برودة من المكان. شكد حلوة الطبيعة، الجو البارد والخضار. غيرنا جو شوية، ولو كان الطريق يعني طويل وتعب، بس الحمد لله شوية واحد غير جو. هنا هاي بحيرة صغيرة حاطين بيها هاي قوارب النفخ، والمي ينزل كلش قوي وبارد ثلج، حتى بيها اسماك. هاي يعني من فوق دا اصور، صعدت لي فوق شوية. هذا المكان كلش حلو، تقعدون تستراحون تشربون قهوة شاي وبعدين تكملون طريقكم. عجبتني هاي الأشجار الصغيرة كلها حاملة رمان وشغلات كلش حلوة. هنا المي ثلج، أريد أوصل للميز، أريد أقعد، كلش المي بارد ثلج ثلج، البرودة مو طبيعية. وهنا هم أناني فوق ودا أصور، سويت zoom على المي حتى يبين وعلى الأشياء، بس ما أقدر أباوع هواي لي جوا لأن أدوخ، فهيجي لقطات سريعة. شوية واحد هم خلص شغله وهم تغيير جو. اجتنا المدارس والتدريس وهاي بدأ بعد الدوام. هنا الماي فد حلو كلش بارد، الناس مستمتعين وأولادهم وكل هالعالم موجودة قبل الدوام. هنا شوية بالسوق همين أخذت كم لقطة، أشياءهم حلوة. وهنا رحنا لغير مكان قبل يوم من ما نرجع، أجرنا بهاي المنطقة هم يسموها فيلا. أخذنا هذا المكان يجنن كلش حلو، كان همين مرتب ونظيف، وورانا غابة كلش حلوة كانت. هاي الصبح ورا صلاة الصبح، المنظر وصوت العصافير يجنن. كلش كان المكان حلو. حتى من الداخل يعني الفيلا تجنن. هنا كانوا الأولاد نايمين. صورت وبعدين رجعت للداخل، والصبح طلعنا رحنا لغير مكان هم يعني شوية لعبوا الأولاد وافتروا والبنات، وبعدين رجعنا. هاي كلها مسكونة هنا الفلل القريبة. هنا طلعوا شوية البنات والأولاد لعبوا غيروا جو. هاي أخير يوم، هي بس هذا الوقت 2 إلى 3 شوية وبعدين رجعنا. هنا على الجبل تشوفين كل المكان من فوق. هاي السيارة جينا بيها جوا صارت. وهنا هذا الحبل شفتوه همين لعبوا بيه كلش حلو. وهاي هنا قطار يروح جولة يعني كل المنطقة ويفتر الجبال ويرجع. المكان هم كلش حلو وهادئ. وهنا طريق العودة للبيت. إن شاء الله يعجبكم فيديونا لهذا اليوم. أتمنى لكم نهار سعيد أحبتي، دمتم في حفظ الرحمن، مع ألف سلامة.